السلام عليكم الأصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم بوكيمارو، قناة مغربية مختصة في مجال البوكيمون. اليوم إن شاء الله غادي نفتحوا واحد ال box ديال booster collection ديال Prismatic. Okay، هاد ال set كما déjà فتحناه هنايا في القناة، ومعروف انه ما كتاخذ منه والو. بصح الا خديت شي حاجه، الا طاحت فيك شي حاجه، عرف باللي راك ديت ال hit. في كاع les packs اللي حليناه منه ديت اغلى كارطه ديالو هي ديال ما عقلتش على سميتها، mais c'est اماريس سميتها، لقيت oui اماريس. ملي خديتها كانت دير 22 دولار امريكاني. بعتها صراحة، بعتها بواحد 15 دولار، mais سبحان الله الثمن ديالها نزل بواحد الدرجة ما يمكنش، لحقاش les cartes ديال بوكيمون بداو ينقصوا في الثمن، بداو يطيحوا في الثمن. Donc ولكن كما قلت لكم، ال hits ديال هاد ال set واعرين وغاليين بزاف. اغلى كارطه راه كدير اكثر من 1000 دولار امريكاني. الامبريون معروفه، كلشي كيقلب عليها، من احسن les cartes، وكيقول لك باللي هي ثاني، باللي هي la prochaine شاريزار. الناس كاع كيعرفوا بلي انه شاريزار first edition هو اغلى كارطه في البوكيمون، ولكن كيقول لك بلي الامبريون اللي كاينه في هذا ال set هي اللي غتكون ثاني شاريزارد. هذا غير poster كيكون فيه كاع دوك الجليسيون، ليثيون، جولتيون، امبريون كاملين كيحطوهم هنايا. هذه هي الامبريون اللي قلت لكم عليها الكحله. Apparemment هما كاع هما ديال ايفي، mais كتكون واحد ايفي هي واحد ال caractère في بوكيمون. كنهضر لكم هكا بحال داير في بالي بانه tout le monde راه متبع البوكيمون وهادي. المهم ايفي واحد ال caractère وكتكون منه في واحد ال evolution، فهمت؟ هي هادي الايفي. Donc بحال الامبريون قال لك كتبدل مي كيقيسها الضو ديال القمر. Bon، هادشي اللي كيقولوا في الانمي. Donc حنايا الغرض ديالنا غير نطيحوا في شي hit، لانه vraiment vraiment خصنا شي hit. Donc غادي نحاولوا في الاول نخرجوا les packs. عندنا غير ثلاثة ديال les packs، ما عندناش بزاف. نعقل في العام اللي فات، ملي كنقول العام اللي فات راه 2025، راه ماشي شي عام، ماشي شي مده. العام اللي فات كان ال pack الواحد ديال Prismatic Evolution كان يدير 22 دولار كندي بلا taxes، donc ça veut dire c'est 25 دولار. الا حولناها المغربي راه كتجيك واحد تقول تقريبا واحد 180 درهم. تخيل معايا pack واحد 180 درهم، c'était quelque chose، لحقاش الناس كانت هابله على هاد ال pack وباغيه تاخذ ال hits اللي فيه، لانه الناس عارفه بلي انه الا طحت في شي حاجة فيه راك ديت كما يقولوا الصح، ديت حاجة مزيانه. Donc هادو هما les promo cards اللي عندنا. عندنا هاد فابوريون، فليريون، وعندنا جولتيون حتى هي. هاد les promo cards ما نكذبش عليكم، انا كنسليفيهم، كندسهم، ما كندوشيش فيهم. كندير مرة مرة الا كان عندي doublon في eBay كنبيعهم، mais كنخليهم لانهم الناس كما قلت لكم كتحاول دير des master sets. شنو هو ال master set؟ هي كتحاول par exemple Prismatic Evolution، كتحاول تخرج كاع les cartes ديال Prismatic Evolution و تكملهم، ولكن كيزيدوا معاهم حتى هاد les cartes ديال البرومو. كاين الناس اللي كيبغي دير كلشي comme il faut، زعما سبحان الله العظيم، كاين شي وحدين هكا دايرين في الحياة ديالهم، كيبغيو داك الشيء كامل مكمول كما يقولوا، الكمال لله. Mais هادو كنتسهم، انا ما نكذبش عليكم. Donc هاد trois cartes غادي نتسوهم، نخليهم باش نحطوهم في المنصة الشرفيه، لانه احنا مخلين المنصة الشرفيه ال hits اللي غادي يخرجوا لنا من هاد ديال les trois packs. ما عرفتش باش غادي نبدي، ولكن عرفتو غادي نبدا بالامبريون. Je m'en fiche، انا بغيت هادي. نقولوا بسم الله، نقولوا بسم الله، يا ربي تحكم شي حاجة في هذا. نقولوا بسم الله. Prismatic les packs اللي مكروهين الناس اللي كيتقلب على اللي كتجمع البوكيمون، parce que ما كتلقاش فيه شي حاجة صراحه. دخلوا récemment القضية ديال ال Poké Ball وال Master Ball، حتى هما الناس كتقلب عليهم، surtout ال Master Ball. ال Master Ball غاليين بزاف، mais غادي نشوفوهم ensemble. ان شاء الله تحكم لنا في اي حاجه، اي حاجة بغينا، غير شي حاجه. نقولوا بسم الله. ليتليو، سمعوا هاد السمية هاولوتشا، اول مرة نسمعها، c'est pas grave. تكنو رادار، ستاديوم. Donc انا نحلو غير بشوية parce que دخلنا في ال reverse holo. عندنا سلو بوك، واللي تحت منها عندنا reverse holo اخرى لارفيتار، واخر كارطه عندنا c'est une carte rare normale holo foil ديال نوك تاول، كتجي على هاد الشكله. Donc. ال pack الاول ما فيه حتى شيء، كما يقولوا التوانسه، ما فيه حتى حاجه، ما دينا منه والو. دينا غير ال bulk، ها هو هنايا غادي يبقى عندنا هاد ال bulk، ودينا هاد les cartes les normales، mais c'est pas. Donc نقولوا بسم الله ونفتحوا الثاني pack. يلا الامبريون خرجي لنا، راه القمر راه في السماء، خرجي خرجي خرجي، رحنا باغيينك. نديرو هذا de côté، نديرو ال énergie، donc هادي الكود نديرو de côté، بعد ما نديرو الكود ونقولو بسم الله. عندنا Electric Energy، Eevee، okay، it's a good sign. Eevee، Eevee غنحطها هنايا parce que كتعجبني صراحة. Rescue Board، Professor تورو سيناريو. هنا غادي ندخلو في ال reverse، نقولو بسم الله. عندنا ابلين، كارت اللي موراها عندنا هادي supporter حتى هي reverse holo. واخر كارطه نقولو بسم الله، عندنا كارطه normale ديال فابوريون كتجي holo foil. تاني pack ما دينا منو حتى حاجه، بقالنا تالت pack، والتالي كما يقولوا زارو عالي. نقولوا بسم الله ونحلوه، وحنا الامل ديالنا الوحيد هو انه نديو شي illustration rare من هنايا. نقولوا بسم الله، علاش لا. شوفوا المهم هو ال fun، juste هاد le fait انك تحل هاد ال packs وهادي وانت ما عارف شنو غيتلقى، وهادي ça c'est une bonne chose، الحمد لله. نقولوا بسم الله. Grass Energy، Grass Energy، attends باقي لا هادي holo foil، oui c'est une carte holo foil، donc غادي نخليوها حتى هي مزيان. هادي فان روتوم، سلو بوك، هيبوبوتاس، supporter، برونزونك، تكنو رادار. واخا دابا غادي ندخلو في les cartes ديال okay. عندنا ما عندناش، bon لقينا واحد ال hit ديال برايم كاتشر، هذه déjà خرجناها، عندنا déjà وحده منها. هادي je pense pas qu'elle est jouable هاد la carte، mais c'est pas grave، كنا نتمناو شي حاجه اخرى mais خرجتنا هادي ناخدوها. عندنا une Poké Ball، هادي هي ال Poké Ball، شفتو ديك ال Poké Ball داخل، هادي كيسميوها reverse Poké Ball، mais كون كانت Master Ball كتكون فيها واحد ال M مكتوبه الفوق، donc ماشي شي حاجه. واخر كارطه okay عندنا واحد ال full art، c'est bien. هو صراحه التالي زارو عالي، خرجنا هاد البرايم كاتشر وهاد ال Poké Ball. واخر كارطه okay سيلفيون EX، bon ناخدوها مزيان. Donc au moins ما تحشمناش كما يقولوا، كما نقولوا حنا المغاربه ما تحشمناش، دينا واحد full art. واخا سيلفيون صراحه انا ما عرفتش الثمن ديالها، صراحه ما نكذبش عليكم ما عرفتش الثمن ديالها exactement، mais déjà غير من تاخذ واحد ال hit ça c'est une bonne chose. منينا واحد super illustration ولا بيان اي illustration rare، mais c'est pas grave. هادو هما les cartes اللي شويه شويه شويه. عندنا البرايم كاتشر، عندنا هاد سيلفيون EX، وعندنا هاد ال Poké Ball، عندنا هاد Grass Energy reverse holo، عندنا des cartes rares holo foil و des reverse holo، نوكتاول بال holo foil، reverse holo، reverse holo، هاد Grass Energy reverse holo. نتمنى الاصدقاء انه يكون عجبكم الفيديو، وصراحه غادي تكون اخر مره نحل ال Prismatic، ما عنديش الزهر معاه باش نجيكم صراحه. Donc نتشافوا فيديو قادم ان شاء الله، وما تنساوش ديروا subscribe la chaîne، vraiment راه كنحاولوا نديروا لكم الجديد ديما. Donc الى الفيديو القادم ان شاء الله.